مساء الخير، مساء الحب والهدايا الحلوة اللي واصلتني من بنوتة ذوق وتجنن، أكيد من page شذر بوتيك. للأمانة هي مخجلتني بالورد، بطريقة التغليف اللي يجنن، بالهدايا الحلوة اللي واصلتني. يعني ما يحتاج أقول لكم شنو بداخل الأكياس اللي موجودة، لأنه شوفوا لي الترتيب. حتى إذا ردتوا تودون هدية، تمام، أو تشترون من page، بمجرد ما تشوفون طريقة التغليف حلوة أعرفوا أنه المكان quality ومتعوب عليه. شكرا أول شغلة على هذا الورد والكلام الحلو. okay، شذر بوتيك، هاي أول نقطة. النقطة الثانية، تعالوا أنا وياكم نشوف شنو بداخل هاي البوكسات الحلوة، وباعولي شلون مغلفة، ونشوف ال quality العالي اللي دزتلنا اياها. يلا جاهزين؟ تعالوا نتفرج سوية. بما انه اليوم خميس ونهاية اسبوع، فلازم نختمها بشغلات حلوة مثل الشغلات اللي واصلتني.